الكركم ممتاز جدا للطيور، وخاصة الطيور البيضاء، يستخدم لجميع أنواع الطيور. الكركم ممكن تستخدمه علف، ممكن تستخدمه في مية، ممتاز جدا زي ما حضراتكم شايفين كده. يستخدم كمضاد سموم ومضاد للبكتيريا وتنظيف الأمعاء، ممتاز جدا للفراخ البيضاء. ودعمونا يا جماعة بلايك وشير، يعني ده الدعم الوحيد المعنوي اللي تقدر تقدمه لي. لايك وشير، انت جاي تدعمني وبتحفزني، متنساش اهم حاجة تصلي على النبي.